سلام سلام كرة خاتتلتي كما يعلفهم نحناتكم نحنا يا ملاكي مسكن كامل خاتم تتأفافينا أننا يكرتا بالخونة سرحتي نشتي تفعيل أننا كامل خاتم اسكي لما عنتي ياو بزعبا ناي جزام سرحنا بزعبا ناي للسن كونترات يبلت ويس جرناتا وي معلتاوي جرناتا إزبال بكونترات دوم لساني حاج ويس بمعالتاوي بلا رئيستية هيزلهم مزيان يخو اسكي كلهم بيتسابي لايك غيرهم سمعوها بيتسابي لهم دما سبسكرايب نغورهم بيتساب نكتخونو بأخبراتي تيأكم كورات حواتي مبار لما انتي همسترو لهم او لسن جزعنا نركب بكونترات يلسن له ويس بمعالتاوي بلا نغركم يا بقدم هون دقيقة نيرا كاوجين ناي ساعة شحكبل شو عتشحيلة بوزح كومنت ناي صحة انت نيرو شو عتشحت بالله خي ساعة شحت الفيديو جالتات بالخن تككليو سبعة شحول لخنا عرفو شو عتشح كونتراتي لا تكاكي مالتيو لو ما عند جينياو تككلنيا التقواناترو حيزلكم متسيني خو بهندي تقواناتي روا مسترو لهم كونترات توقعنا لا لسنو يلرك مالتيو إنا كونترات عندي تجازاقات فلتويهم ولا زي لك يجين كونترات بعد ما شو عتشحلو هو السبعة شكل دي كأو خازجين نعم يترشح واقع دقة خندي توعيلهم هو بخندي للسن اللي يخنقركم كلهم بلايكتو بعركس بخندي تقناتي رو بكونترات خيحش بمعالتها ولا بالبدن بغيره خنقركنيا كامج أرشح سمعهم لايك يترسوا مالتيون خمس ترى لهم مس مني والو إيو كونترات خوينو نوعلو نتني الجبر نوعلو مني والو خمزي جرناتات خوينو مني والا نوعل خي خالت جبر معالتها وتخوينو مالتي جرناتا ليت فلتا معالتها وتخوينو مني والا نبع الجزائي الخوان ات بمعالتها وللسن دمو بمعالتها وللسن مالتي جين زجازي كونترات تقانات رو خندي تقانات رو تلا اسكي جمتو قنجو يتولهم لا ياو قنجو كونيو ياو خويرو يقنستلات خلايخن تقلال ناس جازي تقانات رغازي سالاسا شح تقانات رغا عندي معرتي ودو نتبع الجزاون سلطني نتبع الكونترات ون كومو وديونا خلي يسرحن كخاد سلاز دلي كونترات بتعمي إلا سلط جرناتا ياو بجرناتا خندي بمعالتا وندي إنخا تتوعي الخيوم بمعالتاوي بقى تككل بزان معالتا ولو علواسي ولا كونترات سيحاسوا خاز بمعالتاوي شحيخلتي لنا لسن معلتيو بمعالتاوي شحيخلتين تيلنا بكونترات خندي تيلخيو بقراوحي النقركا بقراوحك نقركا تلقين معالتاوس كاس نعمل معالت مخادي سلل سرح ايس لدي تردي كن حواتي شحيخلتي معالتاو صرح لكم تيل لأنت حانت معالتس خندينا يسرح حملو قلت متشم تلبلي بهالي عامو يلسرح قلت في الخاتة للخود دياب بهالي هم كونترات معالتاو إياه كاوغين تاينا النستو عللن حواتي مال الزلبلة صراحة زل سلت نعون سلت نزلت قانا ترون تعمل سليتنا وخلي يسرحون تخرلو لبعال جزاون كمو كنت راح سلت خانت بقى أول ورد يا أصفيفو كسرحنيو بتالي بعال جزاو مسقط خوينو بتعمي أصفيفونا بتعمي أسليتو يسرح معالتا وتخوين جين ليك أصفولا خليو دمو أيسلتي بقى معالت موزرية الجورة من تلوالك نكي ودأتلو شحيخلتي نالس ولا ورحس ولا 100 شح ولا 5 شح أرى بزحيو كود أخلي كونترات يا 3 شح تقوانات يرجين أيوة هي بتعمل يسلط لترو اللي خلنا ما أنت جميرونا لما أنت بتشاي قرفة رحس درجازو سالونس كود دايلو إنه تلوالز أسرح لي بقى له كل حاجة صبوي كونتراتس لزل لسن بعد مويا لسرح لا صارحونا خالي يسرحوا نكخال يقدد أيو
نز بعل جزاون لكهم سريحو وديو تلتلو وديو زن جزاون فلتاتيان من تنيو خني بتشاجين مع التوت توعي الخيم أيسلتي هم زر أخو أنا من ما يسلتي كنت راه طعمي من سلطو او دول خبعلنا يتسرحت كون كلمه صفوف يوم تقرو ابزي اللي خاكو عندي هم تقرو حدا غزافير تفلطو بتاجن لبلصات كم معلتاوس كونتراتيا لكن حواتين غزال تسرحا التسرح لخن وي خا لقينا التسرحات حليخن تلوات سرح بكونتراتي ومالتي حواتي بطعمي يسليتني خزيسي قرفة بيتشا عم ترى لخن نسمني والو ناوخا انا بلا زعوي يسالن درجة كود ديلني جنا مسحي مسحين قدين قوينيو ساعات راتي قالي يدخلنا زي قرصة له جين تعمس ليتو حسبو كم مشيت اللز خندي سرح حملة سرح هم سرح درجة كل جزاتات بقرفة راح يود له إن حواتي بتعمل واتس أكن كنت رحت بتلاقي أحوات خن ولد خن مسؤول دولة من سرح تخوينهم بقى كل جزء لكاتات الوت خوينا تعمل واتس كونترات له كل خمالتي لزل سرح للي خنس لزل سرح ويلزل على الجزال تقم ويلزل كونترات تكونا ترى السن اللي تقم له خنس بقى له كل خب معرل تقمي كونتراتي مالتي زن حواتي سلازي جازخن حاوخن ولدخن بيتسخن تطوب بالخناقو لسرحات جرال لكن كاو جدا بكونترات لا رأي وتطويلو أصليتو كود الخن خليه تصفيفو بتصفت سرح مالتي كاو زي ترى لخن عرسل استويل تفولطوي أبز كلامنا يندرتال تحليخن لسنتي سوميا معلتا ولعلكم دي منوال معات يومنا تادي خن كن خيلنا مالتي حواتي معري بس منوال يوم منوال خندين تيلا كم تنمي شدش تلوعلنيو شوعت تلوعلنيو كم ورحاتي وا كز قوع تاعتي جزا مسرح منوال شو انت ندقتي لسنتي شحي سلسته شحراتي هم تكون رقطيني ايه نعز خرمتي جنا قوعتي اتي هم زي مسكرم جزا مسرح يواصيو مالت ولا حاجه ما يلسان لابنت حاجه كل سب كفتي مالت نصايو ካብ ጽህያ ይሁን ካብ ዓጺድ ይሁን ካብ ኩሉ ሓጋይ ነፃ እዩ ተኣዩ ልስኣን ናይ ገዛ ምስራሕ ችግር ማይ ኣብ ሓጋይ ብጣዕሚ ልስኣን መስርሕ ገዛ ማለት እዩ ክብራቲ ማዕዝያ ጽቡቕቲ መስከረም ማይ እውን ይትገዝኣይ ካብ ልኾነ ቃላይ ካብ ልኾነ ዒላ ካብ ልኾነ ማይ ልዓቆረና ክረምቲ ስለ ልመጽእ ወላ ካብ ማይ ቡምባል የብሉን በይ ቡምባል ለና ገዛ شكرا اللي ما يبقى زالي اتخن لقينا التسرحقين مسكرم لأن تشجودان يو حاجة إنك تسرحس ما يكابيك متزل طعم يشجاري ودفون جزا مسرحسي لما لجنزة لسه ما يلستب طعم لسه تلي ولا شجودا كانت تسرحه همزي مسكرم زي عيلة سلال ملوني قلا وهات ألفاز بهال كأولام تأخا كفتي لالخا ما يتشجاري صبوت متشوت لقنات نيجز مسرح ساعات ورحات معزيانتنا مسكرم صياي مسود اسه قون جنا اي جمري بقى ورح مسكرمس قنجو نيجز مسرح ساعات يا قبلك للجنا تسرح تحسنا او ام مسرح للخن ولا الجنا حاجه حنق كلهم معي كل نجر كله بقى لكن بتلي ما بجزا مسرح حاجة بطعمي يخبد بطعمي سما يلصملو جنزة ما يلسقنلو الست بقى كلها نقدر درق سلتنا حاجة بزح ما جزا مسرح يواصكني اللي حدا بط كنديش حات جزئك الجزاك تسرح عندي ما يكتستي كتجرفس فيديو እና ናይ ልሙዓንቲ ቪድዮና እዚ መስል ብመዓልታዊ ደይበልጥ ብኮንትራንተና ብኮንትራት ምስራሕ እዩ ብጣዕሚ ለዋፀክን ብጣዕሚ ልሰልጥ
ምስ ባዕሎም ጠጠው ኢልካ ተኮይኑ በተለይ ብጣዕሚ ቆንጆና نعم عن تدينا أزي مسل سسنين نعكم بخالي فيديو كسال متصر شاوات يعني اللي كلهم لايك سبسكرايب يرحموتو باي باي.